لو بتيجي في دماغك اي من الجمل اللي انا هقولها يبقى الفيديو ده مهم جدا عشانك. في اللايفز دايما بيجي لي الجمل بتاعت يا كوتش انا مرتبطه بواحد بخيل ازاي اخليه يصرف، انا مرتبطه بواحد عصبي ازاي اخليه يبقى هادي. اللي انتوا لازم تعرفوه ان الفكره المغلوطه دي جايه من الكالتشر، ان احنا كبرنا في مجتمع كان بيربي الرجاله بشكل غلط وبيربي الستات ان هم دورهم ان هم يخدموا الرجاله. فاللي بيحصل ان يجي راجل يبقى عصبي يبقى بيضرب مراته، بدل ما كانوا بيوقفوا الراجل ده ويعرفوه ان انت غلط وعندك مشاكل، لا كانوا بيقولوا لها انت باسلوبك ممكن تخليه يبطل عصبيه، انت لو اسلوبك حلو ما كانش ضربك. فبدانا بدل ما ناخد اكشن مع الشخص المؤذي اللي عنده عنف لفظي او جسدي، بدانا نتشطر على الست لان هي دي كانت ثقافه المجتمع. بس الثقافه دي كانت من ايام الابيض واسود. ان انا الاقي لغايه اللحظه اللي احنا فيها سيدات بتبعت لي تقول لي لو هو بخيل اعمل ايه عشان يصرف. حبيبتي لو هو بخيل قدامك حاجتين، لا اما تتقبلي الوضع لا اما تطالبي بحقك. هو ما قبلش يبقى بتخرجي من العلاقه. لكن لو هو شخص بخيل مفيش حاجه تقدري تعمليها علشان يبطل بخل. هتقولي طب هو بخيل معايا وساعات بيخرج بره بيصرف. مش عشان هو بيبقى كريم بره ولا عشان الاشخاص دول بيعرفوا يسحروا له، لا، علشان هو بيبقى عايز يعمل نفسه برستيج، عايز يرسم صوره زائفه تخلي ان انت لو في لحظه رحتي اشتكيتي للناس بره عمرهم ما هيصدقوا ده، مش عشان هو انسان كويس. فانت مش هتقدري تعملي حاجه تخلي يغير ده جوه البيت. والحاجه الاخيره اللي انا حابه اقولها لك، لو انت جذبتي شخص عنده مشاكل السلوكيه دي، جزء منها انت كان في عندك توليرنس او تسامح زياده، انت كان الستاندرز بتاعتك واستحقاقك لنفسك كان في مشكله. وانصحك لو تقدري ان انت تعملي سيشنز على حاجه زي كده، لان دي كفيله ان هي تغير الباترن بتاعت العلاقات بتاعتك بالكامل.